بصوتها الاستثنائي وتواضعها ومحبتها لرفقاتها واهلها، مثل ما بتسميهم الفانز، نفتخر فيها ونحبها كثير بسوريا. هي اللي رجعت جزء من البسمه اللي فقدناها. بالتوفيق ان شاء الله دائما نكون فينا نساعدكم. هيدي نهلة من سوريا. أمير من البحرين بعت لها مسج لفرح بحب يقدمها على الستيج، بيقول لها: فرح يوسف صوت الحب، ذلك الصوت الذي يأخذه إلى آفاق من السحر والجمال، إلى ذكريات رائعة، صوت يملأه بالدفء والإحساس الصادق، صوت لا ولن يتكرر. من أمير. فكمان تكفي أمير من البحرين. فرح يوسف، ياسمينة الشام وأميرة الساحل وسوريا، فرحتي قلبنا وأطربتينا بجمال صوتك يلي سكن فينا، ومعك رح تحلى سهرتنا وليالينا. بنحبك يا فرحة سوريا. من ميمي شماس من الكويت. وأخيرا عبد الحكيم من المغرب قال: فرح يوسف ببساطة اسم قصير أصبح له مكانة كثيرة وكبيرة في قلوب الملايين، اسم ارتبط بالفرحة لكل حزين والأمل لكل يأس والحب والخير والحنان. إنسانة، نعم هي إنسانة بصفاتها الملائكية وصوتها العذب الرائع، الهارب من الزمن الأصيل وإحساسها المرهف النبيل. قدرت إنه تكسر قلوبنا ونطير فيها إلى عالم مليء بالحنان والحب. فرح قدرت إنها تمسح دموعنا وآلامنا وأحزاننا. أسطورة غنائية شرقية سورية، نعم هي سورية، فكيف تتعجبوا؟ عبد الحكيم من المغرب. سيداتي سادتي، بكل فخر وبكل محبة وبكل حماس، يا ريت لو شاركوني على الأساس، بقدم لكم فرح يوسف.